يا جماعة، هذا أثر الطيور. تخيل من هنا ماشيات الجرة، ومن هنا الحين أنا جاي بالطريق تفاجأت مطارا وقفت عليهن على نزلتهم. تخيلوا يا رب، شوف الكروانات هذولن على هالدرب على شكله النزلات وميتان. شوف من البرد، يالله انك تهجر المساجد. اعوذ بالله، على مكانهم ميتان على نزلته. تخيلوا. شوف انا على بالي استغربت، جيت وطلعت من بين الكفرات، استغربت مطارا، رجعت عليهن. شوف شلون حصلتن على نزلتهن ميتان من البرد. يا رب